بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج الله إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ما شاء الله. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. ما شاء الله سبحان الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. لا
والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر. أمروا بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهر إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهر إذا جليها والليل إذا يغشيها سبحان الله. والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهر إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها एहसान मोहसिन साहब तशरीफ लाए, खैर मकदम कर लावा जान नमाज़ी कर सब आठ قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. سبحان الله ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. दोस्तों हमारा चैनल इशाअतुल इस्लाम के रहना सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि नई वीडियोस आपको मिलती रहें और साथ ही हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें।